بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله خوتي داخل الوطن وخارج الوطن، والحمد لله بهاد الشتا وهاد الخيرات ان شاء الله. احنا فرحانين بهاد الخيرات وهاد الشتا وهاد الثلج وهاد الشيء اللي نعمنا الله به. والله اليوم غنقول لكم الله يرحم المرحومين محمد الغاوي، وراه زعما راه بقى فينا، وعبد الهادي بن الخياط وخديجة اسد وزيد وزيد، الله يرحمهم ويوسع عليهم. وهاد الناس اللي توفاو الفنانين الله يرحمهم وفقدناهم. وكنشكر عبد الوهاب الدكالي اللي فقدنا وحمر لينا وجهنا في السعودية، والله يعطيه صحيحته. لا هو الفنانين الاخرى ديما كيغنيو، ولكن هو راه حمر لينا وجهنا، الله يعطيه الخير، حيت هو من الجيل ديالنا، كنا قديم وكان عندنا محبين ديالو حنايا. عبد الوهاب الدكالي محبين ديالو هو عبد الهادي بالخياط وزيد ولطيفة رأفت وكل شيء. وهادو الفنانين ديال اللي ولاو راه حنا تنعرفوهم، الله تا هما الله يعاونهم، واحمد عمور وهادي وهادي. والمهم ندخلوا في الحلقة ديالنا، نبداو الموضوع ديالنا حنا نبداوه. هنا المازوط راه تزاد شحال هادي، ماشي المازوط تزاد على البارح اللي كنمشيو نتقداو الخضرة كيقول لك الكاميونات ما جاوش، راه حتى السواقة دوك اللي كيمشيو يجيبوا لنا الخضرة باش يبيعوها لينا من ال marché راه كيجيو خاويين، ما كيجيبوا لا خضرة لا والو. هي ديك البطاطا الرومية راه كتنوض على 10 ايام كتفضفض في التراب وكتنوض الخيرات. كيمشيو يشريو الفارم ويتفاهموا مع الفلاحة ويقهرونا حنايا. الخضرة غالية، واش زدتو في الزيت والدقيق وزدتو في كل شيء، وتنسمعوا الاسواق اش تيقولوا، وخليونا نعيشوا بسلامه الحمد لله، خليونا هانيين. واش شي زيادة بزاف، حتى دوك اللي كنمشيو نتقداو في ال marché كيرجعوا خاويين، قالك راه بزاف علينا. صندوق المطيشه تيدير 8000 ريال، اش غيصور فيه هو جابو ب 8000، هو داك الصندوق يدي فيه 8000 وتحتو راه عامر، عاد توجيها لتحت راه طايبه غادي عيلوحها، اش غيدي هذاك الخضار؟ وراه زدتو فيه، راهو الفارم راه زدتو فيه، راكم كتغليو علينا الفارم، راكم تغليو علينا الخضرة، غليو علينا وزدتو نتوما ما قدكمش هاد الزيت والدقيق وفورماج كلشي زدتو فيه. علاش غيشري بنادم هاد الشيء؟ راه ما عنده باش يشري هاد الشيء. رقصوا علينا شوية، راه المراة عندها 4 الدراري ولا 5 غتجيب كيلو بطاطا غيقدهم، راه ما قادهمش. القطنيه اللي اصلا غالية، ها ولاد ياكل القطنيه واش غتفرع عليهم المصران كلها غياكل القطنيه. راه بنادم خصو يرجع شوية، واللي حطى بشي كيسخن عليه، راه اللي حطى بشي كيسخن عليه اليوم الدنيا وغدا الاخرة. راكم ديروا شوية عندكم وليداتكم وهاد الفلاحة وهاد الشيء هاد الكامل كتبيعوا وتشراو في الفارم، وديروا شوية منين يدوز. كنتو كطلبوا الشتا، الشتا جات، طلبتوا الثلج جات الثلج، نطوا لينا تاني للسوق، كلشي غالي ما كاينش منين دوز كلشي. هادوك اللي كيبيعوا لينا مولي الحوانت راه كيشكيو، راه ال marché ما فيش، وانتم تتفنطوا من تديو هاد الخضرة فين كديوها؟ الكانه ديالكم وعقلكم فين كديو هاد الخضاري اللي كطيح تبارك الله؟ الفلاحة راه جاية، وراه ربي راه تايشوف فينا وتايرحمنا، ولكن لما رحمناش بعضياتنا راه غتندموا على هاد القضية هادي. سمعتوا؟ لما رحمناش بعضياتنا وسهلتوا الامور راه اليوم دنيا وغدا الاخرة. وراه بالسحر ولا على المنكر ولا بنادم كاين اللي دار بينه وبين الله وكاين اللي ما دارش، عم خرج نيابو ما عرفين غادي، عم خرج نيابو غادي كيقول انا اش انت والو، راه ما كاين لا انت لا انا، راه على اللي حطى بشي تيسخن عليه، اللي دار شي خير قدامه يلقاه، واللي ما دارش راه غيلقاه، اللي حفر شي حفره راه كيطيح فيها. نقصوا علينا شوية وجيبوا الخضرة، الخضرة راه بطاطا راه دغيا كطيب في الارض، راه 10 ايام كتفضفض وكتطلع الخضرة فايضه، او كلشي غليتوه. اشنو غياكلوا الدراري وهاد الشيء؟ شنو غياكلوا؟ ما عندهم ما ياكلوا. ايوا هادشي اللي غنقول لكم انا، والسلام عليكم ورحمة الله. الله ينصر سيدنا.